السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما نحكيش بصفتي مفتي ولا حاجة، أنا الحاجة اللي راني نحكي لكم في الواقع برك. أنا راني بالنسبة ليا الدنيا راهي تافهة، ما عندها حتى معنى، ما نعمر راسي بواحد، ما نكسر دماغي بواحد. اللي خدام ربي يعاونو، واللي ظالم ربي يهدو، واللي ضل طريق ربي يهداه، واللي يقتل في الناس من غير حق ربي ان شاء الله يداه من الدنيا هذه يهناه. خاوتي انني فاهم القواض وفاهم الكلاب وعلى بالي شكون اللي قاعد يفسد. تسمى اللي قاعد يفسد هذا هو انسان كلب، وما تقدرش تسمى باش تروح تعمر راسك به، ولا خلي ربي يسهل عليه. كفانو موجد والقبر تاعو.